تنفيذا للأوامر السامية لمولانا حضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم حفظه الله ورعاه، وصلت سفينة البحرية السلطانية العمانية شباب عمان الثانية إلى ميناء كوشن في رحلتها الدولية الثانية جسر الصداقة العمانية الهندية 2015، وترافقها سفينة التدريب الشراعي الهندية تارنجيني. يسعدني اليوم أن ألتقي بسفينة شباب عمان في هذا البلد التاريخي كوتشن بصحبة السفينة الهندية ترنجيني، وأصبحت اليوم العلاقة العمانية الهندية علاقة متميزة. واحتفاء بالذكرى 60 لافتتاح السفارة الهندية بالسلطنة، أقيمت مراسم استقبال رسمية قدمت فيها عروض من الفنون التقليدية الهندية. إنه حدث مهم للبحرية الهندية واحتفالها بوصول السفينتين شباب عمان الثانية والسفينة ترانجيني، وهي تبرز عمق التعاون والعلاقات الوطيدة بين الدولتين. بحار السفينة البحرية السلطانية العمانية شباب عمان الثانية ضمن رحلتها الثانية جسر الصداقة العمانية الهندية 2015، والتي استغرقت 10 أيام لتحط السفن السفينتين رحالها هنا في ميناء كوتشن. وتعكس هذه الزيارة مدى عمق العلاقات التاريخية بين السلطنة وجمهورية الهند الصديقة. رسالة سلام ووئام تنقلها سفينة شباب عمان الثانية في رحلتها الدولية الثانية من ميناء كوشين بجمهورية الهند الصديقة، الملازم أول ناصر بن خميس الكلباني.